دائي العريس بتاعنا يعني نريد أن ندعو له، اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. نسأل الله عز وجل أن يبارك لهما ويجمع بينهما في خير، اللهم آمين يا رب العالمين. إن شاء الله زواج مبارك إن شاء الله. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة. ربنا يجمعنا وإياكم في الجنة إن شاء الله ويجعلها لله. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ولا تخسروا الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا.